عمي شو تطلقنا؟ رحمه لوالديكم، تطلقتوا عمي. كل ما بالموضوع البنية راحت تغير جو يم اهلها لان حامل. هاي وحده. اثنين، اني ان شاء الله بس ترجع بعد نريد نبتعد من ال social media، واخلي هدى تبتعد من ال social media، وما اريدها بعد لا تنشر اعلانات ولا بطيخ. نريد نعيش حياتنا مثل ما نريد، نريد نعيش حياتنا بعيدا عن هاي المواضيع، لان احنا نشوف تعليقات وناس تدخل لنا بالخاص وسب وغلط ومدري شنو وهاي وطلقتوا ومدري شنو. ترى ما لها داعي والله العظيم. احنا نريد نبتعد من هاي الامور ونبتعد من ال social media وبعد ما ننشر ولا هالامور. زين، رحمه لوالديكم عوفونا بحالنا. انا رجال احب مرتي واريدها، وانا ما تزوجتها على مود social media، انا تزوجتها لانه انا احبها. زين، فاريد اعيش حياتي وياها حالي حال اي اثنين يعيشون حياتهم سوا. تمام؟ اي اثنين شلون كنا، يعني شلون اعتبرونا ما موجودين بال social media، كنا نريد نعيش حياتنا هيك مثل ما نريد احنا، مو مثل.